يا كرام، عظيمة هي والله الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعظيم هو العبد الذي ألهمه الله كثرة الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. لن يكثرها إلا عبد ملئ قلبه حبا لنبيه صلى الله عليه وسلم، فكن واحدا منهم، ولن يلهج لسان بكثرة الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا وجدته والله ملهم التوفيق والسداد في دنياه وفي أخراه. ما ألهم عبد كثرة ذكر الله وكثرة الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا وجدته والله بين العباد موفقا مسددا، يأتيه الخير من كل ناحية وتساق له أبواب البركات. هكذا هو العيش في كنف ذكر الله والاستكثار من الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليماً.